عليكم، كي دايرين مع الصحه؟ لاباس عليكم؟ تكونوا ان شاء الله بالصحه والسلامه يا ربي، باش ما تمنيتو داخل المغرب وخارج المغرب. يا ربي ديما نسمعوا عليكم كل خير ان شاء الله، والصحه والسلامه يا ربي. اليوم بغيت نشارك معكم شي شويه ديال البسبوسه. المهم حرشه حلوه بسبوسه كما بغيتو تقولوا ليها، كما بغيتو تسميوها سميوها. بغيت نشاركها معكم اليوم بالزرع، بغيت نديرها اليوم. هانتوما كما تشوفوا الزرع غربلته من هذيك النخاله الغليظه، خليته كما هويا بديك الدقاقه الحمراء. ندير فيها اليوم الحامض. ها هو يا حكيت هنا الحامض. عندي هنايا زلافه مع مراش ديال العصير الليمون ديال الحامض. عندي هنايا كاس ديال العنبه ديال سنيده. عندي 3 ديال البيضات. عندي هنا الزبده والزيت اللي غنبسبس بهم الطحين. عندي هنا واحد الخماره وفانيا. اللي ما بغاش يدير الفاني بلاش، لحقاش كاينه الحامض غادي ينسمها وتجي ريحتها زوينه. دابا غادي ندير الطحين. انا عندي طاوه كبيره، نتوما كما تشوفوا عندي طاوه كبيره دهنتها بالزيت ودرت ليها الطحين. ها هي، وندير ليها دابا الزيت والزبده. الزبده راه دايبه، ما ذوبتهاش، دايبه خليتها في الكوزينه دايبه بوحدها. دابا غادي نخلطها مزيان باش تدخل فيها الزبده والزيت. ماشي ضروري ما كانتش السميده ما نديروهاش، الا تشهينا شي حاجه حلوه. انا فايته دايراها معكم، دايراها بسميده. دايراها بالسميده البيضاء. هانتوما دابا غادي ندير البيض. غندير سنيده، كاس ديال العنبه، عندي هنايا الحامض محكوك، عندي هنا عصير الليمون، غندير هاد الفانيلا. كما قلت لكم لو بغيتوش ديروها ما ديروهاش، حيت هي اصلا منسمه حامض، ريحتها تجي تتحمق. غندير هاد الخماره، غادي نديرها في الطاوه وانا مشعله الفران مشعله لي من التحت.
عندي هنا شويه ديال الكوك نديرو الفوق. هادشي اختيار الا بغيتو ديروه، الا ما عندكمش ماشي مشكل. وهانتوما كما تشوفوا، ها هي الكيكه ديالنا، او مسكوته او حرشه حلوه. ها هي دابا درتها، غندخلها الفران. دابا راه نمشي على الفران قبل ما نخلطها، وان شاء الله مني غادي نخرجها نوريكم الشكل النهائي ديالها. هانتوما المشاهدين، انا درت دابا هذيك الطيب في الفران، ودابا درت هنا السكر 2 كيسان ديال العنبه، ودرت كاس ديال الماء. دابا غنديرو يطيب بلا ما خرجته من الفران، يكون طاب هذا. نديرو يغلى مزيان، وندير فيه شي شويه ديال الفاني باش نسقي به. انتم المشاهدين كيفاش جات تبارك الله غزاله. دابا بردات هاد الشربات ديالنا، نكب عليها هادي، راه باقا سخونه هيايا. باش تشرب مزيان. دابا نخليها تشرب مزيان وتبرد، ونقطعها ونوريكم الشكل النهائي ديالها. هانتوما المشاهدين كيفاش تجي غزاله تبارك الله ورطبه، وما نقول لكمش هانتوما واللذه والمذاق جات غزاله تبارك الله. ما شهيتكم فيها، اللي كتوحم تسمح لينا. نتوما هما اللي الخير والخير في ديوركم، وبسلام عليكم وخليناكم على خير.